حرزك مصرا غفي ذيك ميقال نصفيط أدناوي طبك مزرا يوكن الدث جمض شويط وإذا كدي يتصطفن ذي الروحان دي قيمن يتسنسر سجري فسن الهلاك كمي غزن تزريط الهلاكي مسيوان كوني يثنك نور داغن تصغار تتمتسا ثغن توالي امزون ماتشي نغبويا يحرش دي دواي تناديم يحرش دي الكفن يتخيضيم يحرش من زو يغلي جاكالي مذا صنار يتسنى مسكين تتلول دي بدايم غيسي الجوج يد ثفرار دمي يلقام دونك لا يكرا لي جون قارناك خمسة على السطاد ما من كمارات عداي هكا واحد هنا دافع لي جون خما على السطاد دا المير خما على السطاد دا الشيخ زنبي قال غاس داوي الدكان السطاد دا إلا قوى كان هذا ليكزومبل تاع زان على شفرة شوية لي زيكيبمون يلان لي كولاتنا لي سونتر دو سونتي لي بوستنا الغاشي اللي تصديقنا كان لا الغاشي تمدون دا كان باش وضن ساعة شوية لي زيكيبمون دونك باش تخمم لا ستاد ناس سونتر كولتورال مولا شاكين وزمال راك تدوموندي تي بو با لو دوموندي سنو كي يدار سونتر كولتورال وكان فلان إلا قوا كان هذا في ليكزومبل تغزا باش نوض ويدين ردينا ان سوام ان تيران كومبيني تسمى من نروح بريسك رواسيف من صوب رواسيف لأنه فاش ويا قوا كان دينا كنا كان لي وريفال ويديلا دونك المشكلة مؤخرا سي لي تيران ساي ورا كان ندار نخم لي زيكيبمون بون لان لي جون هضرن فوق دين إلا قد علمن أكل غاشي ماشي كان لي جوان لي زالجيريا هذا علمن بلي لا بيسي وتواخدها مرة أذكرية الخدمة وتيدي تكريين سي لو شيف دو غوفيرنمون الحكومة اسمها في البروغرامين ساكنين كانت خما خديم لا لو بريزيدون دو لا ريبوبليك ما المير انا ديني انا خما خديم هذا يسكيدي دا جا ندخل المير يزمر دي بوشي يولسي بسواس ما الا وقف على روتريت ما الا ولد موثن يزمر دي رومبلاسير البلد ديال سيتو سينو خديم سي امبوسيبل بون لي هناك شوفر تكسي غير تدرن دمان بون كاين راك كمال لي بروجي كي باش تبرا تخدم لا بروجي لا لي بروجي الفو ليتود ما راهي لي مقارن البروجي دي مولاش ليتود و تاكلا تخدم دونك نخدم بار ايتاب اون ا دوموندي ليتود اتانا اونكور خدماتي بيرو ليتود دونك ماني شوفر تغزا زوارنا غد لي فوراج لي فوراج كان عادات نخدم ما نزور ديك السنة انا فوراج تغزا ان فوراج في غيذان لاني مو كان مازال خصنا شويه كومان هاد ندمان بروجي بخمس نيون الوقت بروجي كومان مالوروزمون خص الومان تسمى لا ريزيرف كومان نتصور راه خص الومان دونك ثورة راني ويا نبدا نوطر بروجي باش نكسر المشكلة كي نبدا ويا ما ديريكتو بشاطو غورسنا بروجي باش نريكلي المشكلة كي كوامان يعني انا ما نقل البلد ديال تسمى مازال خير لي كارتي مازال غادي رجير بروجي كينا لي زونفيرون رجير بروجي خصا مي عندنا نظن اون بيو ريغلي البروبليم اما كسي غير هنا ما كسور فاسون مع كثر دار نوض نريغلي البروبليم ام جيت نريغلي تبور سلعين صرا بريانا كي نريغلي سلعين صرا بريانا اون رياليزي دي ريزيرفوار مقارنة ذاك الشرفان لو ريزيرفوار يكفى يخدم ثورة تستخدميه دونك يكس المشكل الشرفة الصوت يكسي غير ندارن غاسا ثورة لنوامان مي هادو غالنا دينا أكثر خاطر دا عندنا نخدم اسمها ريزيرفوار مقارنة
باش كنا ما نوضن بارتو وتخصصنا بعد درنو عندي يعني انا ما ندار الغاشي دي فوا ما رايلي لي خصص كوامان بون نوثني نورمال تروح عند الشكاين البلد نفاكاد نسولو بيان بوا اي يعني انا ما لا جيستيون سن كسور فاسون الشيف ليو تسيني مون قارزيك لا سونال زورا نقارس لا ديو إك تجارينا مان انت ذيك فرقنا مان ما خصن ذنوبني نكوني ترياليزي كان لي بروجي سبوكو لا كان ريجلي البروبليم سواء نخدم ريزوا جديد نغلب نخدم الشاطو جديد نغنغيز البيرا جديد باش دلاوي امان اون فوا لا الوامان ني ما تيدركوني لي فرق دونك نسعى مشكله والسنه هنا عندنا كمقر افيك دي سيتويان لا ديور 10 شهور وطويله داف الحل ايوا 4 جي كنا نوض مين نخدم رابور داير نوض نخدم رابور لا ديو ياكي انا سدان ناس انا زمرنا راس جارينا مالا زرا كلي مشي داك تاع الشيخ دينا كان سيني بسلاي صافي 5 ياكيلا بارابور لي جيلي لازيك كي لانتنا كان تبريك خدمنا كيما كان الحال قيمة دالي خصيصا كي لا ميزون دا كولتوري وراش مع الصمت شي وراش سافا فينير ابري يا دا كومباري سي في دير يا 5 لاريير شافنا كي لي زيرو لي ايزولي خدمت كلا جوغرافي ايزولي مي ابارتي 5 قاعد يدي لنا كدوره الحمد لله خمك باقي خدمت الفوق اللازم ايني مزمره خدمت ماشي السلام ذاك سوون السلام غاد كونتينوي وكذاك توجور مثلا لا فولونتي الشعب شكرا غاد كونتينوي وكذاك داكي ساعه ونتيدي كغورات نخدم الفوق اللازم رانا ساعه نكروبر بلا ما كان سوردوك الشتوى اما اللي تصوب منك الجبوع الفوق تسبب تصوب دري خدمنا نروح الشكاف قابوس قارد كل ويدي مصداق الشرفه نشتكي درت الشرفه اللي قارد كل من قابوس اللي كيدور كنا نبغى الشرفه قابوس تاعي كلنا نخدم الكلام تاعو باش نقص الضرايب الشعب الشعب هذا كل حسب امتى القنصل بالعجوز السلمه بسيس يزات الصباح الى قازت تبدا الناس في الاخرين كلنا الحساب العيبات قال لك الوحده الحكوميه كي الحكومه يعني المغرب كتخدم سي فو الحكوميه قلت مرارا راه تخدم هي اين تستحق تخدموا الشعب الشهرين معنا سي با بريوريتير مي لا كنا ديتاسنا بولسن اسمقا ماشي غير ماشي غير يوصل مثلا كي هضرنا في حواري عطيت الصحه كاين الوجه اللي باش هذه الوجبه خاطر رسمي دنيك الشمار ذاك نخمم ديجا في حواري كي ثلا شيتين بيستان براتيكابل ديناك حواري نخدم اسن التوفنو نقوياس التوفنو نصوص التوفنو سي ان انتربرونور خدمنا بريدنيس التوفنو يكومباكتيت كلش دايور نسعى لي بروبليم تورا قلاغون جوستيس افيك لونتربرونور كي باسكو وثنا خلصارا نخدم كان كي تسمى الناس خدم تخلص الدوله راه تقي ثاني طاكيون جوستيس على جن حواريك هما بون اسمي نخدم ديجا توفنو يا كينا العباد يك حبسنت ماشي بليزيور فوا حبسنت دا بريد هذا عندي خميس يحبسيت بون معليش انا نغصب شويه نشوف راسي د لاسينيسمون نروح نخدم ليتود نشقع البيرو ديتود دينا ناس تجمع حتى ماشي نتا كينيني كنا تنرز دو افري داكي يفرد sur 4 km RN26 vers حواري كي سميت لانتيتولينز يقوض حواري يقوض مازال واحد بتاتر 700 600 متر باش غادي يتفق حواري وبريداكيا باغ تعدى ورا لاسينيسمون دينا باش غادي يكملوا بريدني خاطر دورا باش تسكودرونيض الى عباد سعينا لاسينيسمون بريات صغير صدا بريدني شوف هاد الخساره المواطن الخساره الدوله التبذير انا كوني التبذير اوني كونتر التبذير
كان دينا أين دينا كافة مناكين نشوف هاد ليدروليك صافي با لونطون واحد كان جوريا كين نغي سومان ولا ماشي فيها الميرون جوست لا دات اكزاكت نخدم لافيش تكنيك تندوموندي سبتمبر هاكي سي ان بروجي ديك بالك واحد 400 400 مليون رايتش باش نشوفها مناكي دينا كالسيداكي ضر عند الصح شتمنا لي خامن باش نشوفها رواسي في فيها كان بليزير ما يقيم نور باقي كمان يوم طلعوا على من لوغ بروجي اللي عندنا زياده كوا كاين صافي خاطر سباندون سا كي با فير توت لي بروجي لا il a un peu de temps quand même un peu d'espace تما زيكنا بريدا قينا ويسعي وريسم الحمد لله ثاني ساعه يسم لي مجينا ويسعي وريسم الحمد لله ثاني ساعه يسم دونك تصل حوايجك تواخذ تصل حوايجك تواخذ باندون 5 اياك حتى 6 واخذ انا باقي ماشي غير سبيسيال ما خدم من شخر كان خدم من طاوزا خدم من شرفه خدم من تيكسي غير توت لا كومي خدم ناس كاين يقلق لان مزمر خدم ناس تولي كات ماشي كات فيلاج طاوزا شخرا شرفه تيكسي غير وقاعد يخدم ناس كاين يسنيز من خدم انت بون نساء لي بي اس دي لي بي اس دي aménagement cité 130 لوجمون الشرقية كي ثورة ثلاث ساعات أثني تخدم من الغاز دي فيل أثنا 80% مازالو السولين راه سينو لو كان السولين أتاخم ناسك ويخطر يفضل لاميناجمون ينس 2007 يفضل داك لاميناجمون et le chef-lieu de la commune de Chorfa. Il faut de l'aménagement cité 130 logements, aménagement cité 8 bureaux, aménagement voie carte communale, aménagement voie SUM Tixirifen, aménagement piste Ahrek Oujna, aménagement voie principale Chorfa Centre. Bon, voilà les locaux commerciaux. Il y a 48 locaux commerciaux à usage professionnel. ذاك يكشف هذا يثوال هذا يتصور الدين ويسوي نساع لير دو جو اشورفا اير دو جو اتوغزا وكذا مازال وكوماسينا راه فرند مي مازال لا رياليزاسيون نسن لا في دابيل دوفر نسن تفرد اير دو جو اتيكسيريتن سي اف بي اشورفا لين توالد سوانيك فوراج دو فوراج كشاكورا وكيد لاو بي de forage chakra, l'étude et les temps courts, il est achevé normalement. En cours. Forage à Toza, le gaz de ville à Chorfa, chef-lieu, بعد أتكمل توزع شكرا إن شاء الله. نكون داكين. نسعى 72 لوكو ماشي اللي قاعدين لان كنا وساونينا كان مازال ذاكي نسعى ذاكي قديمه كي ودا فنان تزيك باراي جان تابوندوني ذهنا نخدم ليتود باش نرنو لي لوكو اللي يقيمن الملحقا 100 لوكو ماشي 72 مي 100 لوكو امشي الحلقه مزيان داك درت هنا زعما غادي نروح هكا لا ورنسى الاستاد يا ها والو ارثولا والو ولا شندر كم ولا تغامي ندير الزمور ندير الزمور الزمور غير سكنداك تمنيها تعاود شويه الحاله هذه هي ان شاء الله هكا أثر كل احنا خملنا مزمر لك خدمنا راني اين زميرنا راه لك اين مزمر خمط ان شاء الله كاين خصوصا من الكازات اللي حقدا الشرفه زيك ولا شاك ثلاثين حقدا الشرفه الشرفه يجي زيك هذا 9 سنتر فورماسيون الحمد لله وغلا شاد قارن كدير تروحوا لنا طوال تروحوا لنا مايو تروحوا لنا الفيشلو تروحوا بارت باش هذا غرا انتو راه خمنا سنتر فورماسيون ان شاء الله سبتمبر غادي يبداو زيكني ولا شاك سنتر كي زيك فيردان شرفه بغيت ماشي شاك يعني فيردان شرفه بغيت لي بيست تحضر حرياض لي بيست تحضر حساب لي بيست ان شاء الله لازم هايدين هاي فيردان 99% كنترولي مازال كرا كان كامل سحب تعطينا راه هاك الكاز ديال حدا شرفه ماشي
ليكستونسيون كي خصنا تعطينا راه سيستور ما تمطاسو كسكوت هذه تكملان هذا راه كاين مزم باش هذا خمل الاستاد اللي كتب 5 شافون ولا شاكي هاك خمل الاستاد في كيدا ولا شاكي هذيك ماشي الحاجه سهله انا راه خملنا لان مزم راه خدمات نزرع لان هذا ماذا يعني ان شاء الله انا ثاني سنت كان خدمات ماذا يعني باش نضحى هذا تقول رايك يلاه ميري زيد تفلد زيكون السينا رانا عندي زكامي من البيرو الميرنا الحمد لله واني رحنا ديك شمال ما تاكل ما دخل ما دخل البيرو والله المير هذيك شنو ندير عجبها ديك زيك والله ما نسنا ندير زكامي با تقول لنا المير نعطي قلت له نستيكر دير نسي شاي ثورا وين كان عجبها هذيك شنو ما تقول الدين الحمد لله وين سان حاجه واحد ديك دورسنا ديك السقسي هذه الحمد لله هذه قدني ان شاء الله هادي ديك المليون كنا ديال ربي ركزنا ميك Bon, on a attribué 50 logements sociaux en 2004. يوي يستاهلني مغبان يوي قاد ستودونيت نكون نسمكتيتني نخدم لروكاسمون on a attribué 97 logements يناتريبيوي الحي القديم ذاك نساء الحي القديم نزدرماسن الفكايسن 97 دي لوجمون لا نوي قاد يفيغنا لا باسكو سون با ساتيسفيم برابو سوا واكا ويفيغ راه باسكو يخدم البوليتيك و هناك نسا لوجمون رورال plus de 500 logements ruraux attribués vers la commune. كثوزاك شاكوران تيشيريت كرا كوين يخدم الدوسي كوين كرا كوين يخدم الدوسي انه ثاكم كرا نعاوناو كل بوبيلاسيون زمراك دينيا ولاش 5% ا 10% يكوينا كوينا ساتيسفينا الحمد لله. Réalisation de trois transformateurs en 2003 كشكرا لا تريسيتي كشكرا اتشعل التلفزيون الزردرة تسكر موتور باسكو الفيورا كويس عندنا ويث دوارا الحمد لله البلاصية سن تروا ترانسفورماتور دينا يوغال تريسيتي كشكرا تقوى يوغال افلاح يخدمنا كال يخدم الحمد لله. المعاونة قلت سكنة 50 مليون مدن ذاكي استفدنا اكلا حاشاون هو حاشاون في هذا الضمان كيرا قولي خدمنا الضمان تسمى السهالة السهالة غنبرات الحمد لله العباد ذنانا كيرا قولي يظل ذن يقود حاشاون يقيم ويحال كان كيرا قولي ضمانتين الحمد لله خمنا ندوسين سيدي عاونت خدمنا فوق اللازم نقود فريمون ان بورسونتاج طيب تسمى استكفى مايا استكفى ما كنت بين انا لا وين يخدم كي حاشا وين يقيم ويخدم هذا وين يخدم هيد مقارن طالبين الهاشمية يموت ذاك شكرا نخمس طبلاك نخمس لارياكي نريس تجميل ثم قرانت يوم جاه ذاكينا يموتن ذاكينا شكرا الور لارياكي تدم النو نطالبين الهاشم امشطا لارياكي تسوال قرنا الساسيم خلوف دم الساسيم خلوف الشاهد ساسيم خلوف يموت القدرار نفكيس النوياكي ساسيم خلوف هذا ميس في الشاهد كي ساسيم خلوف نفكيس لارياكي سيكي دسوني ماذا بريد شكرا بافاس اللي مثلا كي ساسيم يعجبك كاني ميس كان كيسم حيانتي ديتي كتناغم انا حيانتي اللي يموت يسمي ستورا كي يحيى ديسميس انت كاين في غير ما خرطهم ديسميس في غاس هكاكيت ولا اين يطفى من بالي كاينين وفي ثو الدار وساون ترى كاين اسمه هنا كاين شهداء
امك ذا شوي لي دياك وريد كا يا لي دياك ديرها كنصح كذا صور نكوني يا صور اون كولابوراسيون افيك تسمى البيرو المجاهدين نبغى نحيو الشهداء كاينين يموتنا في ثمورتاكين خاطر كراساوي كذاكين إن لا اون ليبري انديبوندون إن لا اون ليبرتي ثورا قلا نهضر اون ليبرتي فما كل ماشي دوي كذاكين الساكين ونتسيلي ورا ذاكين نيلي كلي استعمار ثورا الحمد لله قلا كلي استقلال إلا بنادم راه يبدل هذا يخدم هذا يخدم يا رصد ربي هذا يخدم يث الدرتيس هذا يخدم الشعب كل الجزائر اوني توش دي سيتويان الجيريان إلا قافوس ديك فوس هاد النسالي ثمورتاكينينا قرات توجور تسمع برك المشاكل ذاك غيجينا قلا نضحى السيخه منا نضحى سيماننا باش ازكى تسيري الجزائر وزكى ان شاء الله. ريك زاك بحال الجيك اللي تقول جار ذاكي وفي غدا تصل لا ديفيرونس غير جيك تورا ولاد العالي مليح الله يبارك يقدرونيك يخدم يجيك وخدمان عطيت الصحة الميرا شكر مليح مليح سلخو ما يخدم شكرا لك عطيتنا الصحة. ذا شو يزار ذاك اللي خصاص يعني ومازال يتواخذ معنا مازال شويه اللي خصاص امان الا قاد خمن امان خمن امان الفيورو كوش عندكي القصد فيلي يقول دار حاله ديال الحقوق غردا دايقي مثلا ماذا يعني دونك يخدم عطيه الصح يا سيدي راسينيسمون لا كويس راسينيسمون كلشي خدم عطيه الصح ماشي يسن تمنى راك تمنى واش ان شاء الله هادو غالتي كلتا نيض هادو غالتي كلتا نيض ان شاء الله الماده نيض الا قد غنوث نوكليا كاين كبير دار تيتر انديفيديوال دار نون دو فيلاجنا كي بون سوي ديبلومي هكا فوق السيرفيس ناسيونال يا با دو ترافاي سي لو شوماج هكا اي تيجي تمور تو ريان فير كي كونسيرن لو فيلاج on a brièvement sur le village. Il y a quelque chose de nouveau quand même. Nous allons nous aider. Enfin, qu'est-ce que je peux vous dire hein? C'est comme ça. مع السلامة كي عخاف لك زوج لك ممكن تيلي لاباس شابة الحمد لله هذا شي الدنيا ثورة الجيك تشولا ماشي كيف كيف ماشي كيف كيف خشنا غير خشنا عادي كان يبغى هذاك كون وياس كون تزرم امشي ثلاث زيك تدر ثاقي وامشي ثلاث ورا شويه خشنا وما نخش تشرح وجهي خير خش هي كاين الحوايج هذا شويه بريده ثاني الله يبارك ثاني يخدم بريد لها قدروني تيتوشا بيان خشنا شويه وما نتولا خشنا ترمينا نوك خدمه الحمد لله يا داش سنتين هذا كان ويكا يعطيك الصحه لا كومينا ياخذ من الوجب نهار خدم من الوجب نهار خدم من الوجب المي تبدل يربح شويه وترمي قاعده ولا شوف وديفها لا لا كومي الشرف هذا لا كومي المي تبدل يديفها شويه خدمنا يبردنا خدمنا الوجبين يستحق يعطيك الصحه مازال غمان مازال شويه دايا اماني مازال دايا امان مازال الخوا نبغى الخوا إلا قصدك لا يجيني إلا قصاو الخوا أنساو لهنا أنساو رحنا أمريكا مثل الخوا كل شيء يجيني أثناء نشكر مليح مسيو كمال ساسي خدمني فردان خدمني كلي راجع كويس فما ان شاء الله يعني لا ربح حالتي لي نرزه وان شاء الله ندوموندي لهنا كان داير الساقي الحمد لله الحمد لله هسا غنو من رد نور الساقي الساقي يوث الحاجه يعني يصفراح الله يبارك مليح قلنا غير يبردان تم الذوق خصنا شويه ومان داكي خصنا ومان في بردان الحمد لله تم الذوق لاش نطلب ان شاء الله دير نور بي لهنا ان شاء الله يفطر بواي قادم تم وثاقي
نفضل القدرة تجدد يا لا يا هذا شو هو اللي كاوي قال قريف انا كانت لا كومين قريبه لحق لا كومين تجدد ها وقال يحكم اللي جديد ممكن يتزرد ويقال يخدم هنا كايا كيا وممكن يتزرد نقزر شي خدمة ها خدمنا بريد خارج كذا قاعد يا هيك كوني لاسوسياسيون ديابيتيك الشرفة لاسوسياسيون كوني او نيفو لا ديران مشدانا تفوكي موضان الى لا ديران مشدانا كوني الناس البلدية كينا مثلا حوايج تعاونا نديجي الرحلة الوش ولت تاع الدان نسد الغرسن قبل الناس سود بالعالي تعاونا في قناة الكيران في قناة المكلا موضان فرحنا مليح وموضان العانس نص الخير في كل تاكيدا غني يقرا نخدم الرحلة النظام الفقايث نغلط الغرسن داني مدنا الكار مدنا المعاونة كنا درنا الشكرة تص عطيهم الصحة مش ند نقصدين عاونا سويد من العالي تقنعنا في كناد تعاوننا صدقا تعاوننا سويني مزمرا مصلح الهضرة ما سيدري منا ما مصلح الهضرة العالي وعطيهم الصحة دونك وكي ملي تقرا هذا ميناجمون يخدم لا ديرنيير فوا نخدم باسكو نسعى لي طاسيت اللي ضيق مليح الوغ بونسي نبغى نصف ساعة نقدر نصف ساعة ستورة ناخذ حيوضينا تبلي لو كي ثير دينا كاينه باش يدير لي ستاع ندري المواطن ندري لي اليزو قدام اين ايد نكوني قسمين لا مثورة الماتريال البارك attribution de 2 bus 25 places نقيد 2 bus 25 places نقيد 2 camions نقيد 1 دومبير دقس الحوايج هكا كاينه بلوس لي تراكتور 2 تراكتور 2 بان هاي جيال نقيد الكراكين ديما نسوي لي زاسوسياسيون ياكين سبورتيف لي زاسوسياسيون ياكين كاركتير سوسيال نسوي رشدي كول توزع شكرا نقيد داغا الواكي en 2005 وهنا en 2004 وهنا en 2004 ويجا كويس كويس كيف نقول donc Peragui, le Guédé en 2004,
Donc, راهي نكويزيدو 2004. كمان من أنا تغاد التقرب كمان من أنا تغاد التقرب السعادة غنيم بون l'entretien chemin communal RN15 vers Oued Sahel, entretien chemin stade vers cimetière Sidi Amar Sherif, وهذا كي كنا نسيسامون نسعى la crèche communale 1 milliard 100 millions, نسعى une bibliothèque communale 1 milliard 500 millions. وكذا ساعات الشوا ديرانسن ليتود تفوق اون كور دو رياليزاسيون بلد نيني اون كور دو رياليزاسيون الكرانا كيد نقول كان ماشي قيمة سيغي ميثنا اطاس لي جون كشارفا ويسينا راه البحر اطاسي مغبان وزميرنا راه ديبلاسي مساكينة تحوس نقول نبدو يبان كاين يدفكا كان شرفة vers بجايا vers Alger vers Tikjda vers tout أشحال نخدم لي زيكسكورسيون plus de 1300 jeunes يروحوا unique en excursion أرض البحر باطل وما يذكر أنا كي خدم من رشدي كل دا غادي باطل بلي دري نسسهلو إلى عباد أمشي راه غرا نمشي راه خدمت bon كايد ان بيلون هكا مراد ترى مثلا زادي بالقاسم بريزيدون لابيسيك شرفه اين تسوى ديك من نتا كي نخدمو لا دي خدي من كيس ولا الحضور نفرقيتن وما العداله الاجتماعيه كدو على فضيل سمينا راكويت لي سيتويا un peu partout, il y a des gens qui se révèlent, il y a des gens qui كان يعني وإذا هضرنا المشاكل السب إلا وين إلا نص هذا مشكل نص هذا خصاص ما إلا وين وزرينا لي واش يخص سقلين إذا هضراكن في البلد ديال إلا قاتلني غد باللي هذا البلد ديال شافو ساعة كان ولا شاكان الشاف اليو لا حد قليل لوكاليتي ولا سورة النظام تاع غزال شهرا أشياء لدينا كويس البريفي ذاك الشرف هذا غير شوية تقول كان ساعة يكفى نبغى نريكوبيرا كان كلاسيتي يجين هناك كلاسيتي يجين صدر مكاكي نسبوت جلس مالوريزمون فيغنا لا العيبة اللي ولينا تفغل غاساكني نوض انستالي دينا لا كراش لا بيبليوتيك دينا راه نبنو ديجاجين شويه كون نتسافيونو مشكله قرع لي زوبوزيسيون سورتو بلي زاسينيسمون تورا كاين ساعات 3 بروجي داسينيسمون توحبس ايوا شو تقرعنا غاشي نروح نعدي نحبس لونتربرونور قرنا ساعات كوني ورصايدين زمر نحكم يونا نعدي ساعات كرا القوات مع كرا القانوني اللي الثاني هنا كرا الحكومه يزمرنا تطبق القانون صافي يتسيلو قرعاكي قطاس دونك هنا ثلاثه لي بروجي حبسين يونك بروجي باسينيسمون يونك بزاولو يونا ثلاثه يونا با حواري ولا واحد سوري اللي ورا وين يبدا وانتو ثلاثه حبسين يعني حواري ليتود حبسنا حواري اون كور ديتود حبسنا دونك واش هذا علم العباد هذا علم العباد باللي لا يقرا لي بروجي حبس باسكو تقرعنا غادي مولا كواكان قارن دو ساعه دايما نكون يديرنا والصاير يلزم راه كاتنا خدم نكون لي بريوريتي لا نزوير كلاسينيسمون دوام سمعنا هو اللي بروجي كاين كثر ديال السم كلاسينيسمون دوام خاطر ويكي ديال الزويره سينا يتبعد وبريد تبعد لي زيكيبمون نير دونك الغاشي لا هذا علم هنايا كي لان الغاشي تون لي بروجي
غتخدم الحاجه بيسك ستاناسيليسمون زمان برك قارن ولاش كان كاينه وقت خليل مرا باسكو الحاجه راه تغيز راه تنطرد تبان انا ستون الغاشي. المشروع كي بدا 3 مارس لا بريمير بيار ينس 3 مارس ممكن نخدم 3 دال او موان دون اني 3 لي تورا من بعد تصرف المشروع فيزيتي مرة لافونسمون دي طرافو ديك تورا قلع لي فينيسيون انتيريور تظليت نبدا في رمضان كي لي ندي تظليت ان شاء الله هذا رمضان كي لي دو الصاله اللي نتوجد c'est-à-dire la grande salle et l'étage. واجي تدير سان بروجي ديتا واجي سي ان بروجي تدير في شوفر تدير ليطا عاونا البلديه سوين البلديه تاوي اللي موانين وين راه المحسنين يخدموا تسمى كاين هذه لا ولايه ديال الشيخ دفكان فكان غاد مرتين 55 مليون انا ناديو قبري 10 مليون تورا قلا غنصرا جمله كلا كي بروجي ولايه ما الا ديال المينيستير فكان غاد 50 مليون لا من كويكينيا الشهاده لله الشهاده لله اخويا تعاوننا اني سنظلف ايني زمانه تيتخدموا في خلنا ستادير المعنى قول خلو خلنا مي تورا لي مويان ولا لي مويان اللي كومينا مكيل كون البروجي كي مبقى عاونا ديبلاسين دي بوتونتريسيتي 3 لي بوطو استقامنا سنة لا هي خاطر سيتي بريفي يونو بوطو كان وغان 3 باسكو هو كنا بدنا نربح التيران باسكو بلوكيا ليسباس التيران هذو ثني خلصنا نيفو نسونال غاز يفرد انا ثني دخل من تان اما ان شاء الله هذه عندنا ثنا الدوره دونك الخدمه ثني عين ربي يخدم لنا ثلاثه متقسيطه كدير والعرس سيد حكوا يعني احكي غا تمام الشيخ الجامعه الشرفه يحكي تلقي يوث الجماعه الى يول يسعى ورا الدريا يسعى الدريا مي هذه ساعه قشيش هذه يروح زرت تروحون المقامه ثقاك وكيف هذه يوضر لي العلماء قال يوضر سينا وليدي كيني مثلا ساعه الدريا شاك فوا ساعه قشيشين يمثيل ضبار في لم يخدم إني سوني ديني سمياس ما تساعد قشيشتي كنتاكي سمياس يثير هذه يثير يروح زمان يغال وقشيش يغال وركزني ساعة قشيش يسمياس يثير عاد يموت وقشيشني يعاش يقوسنا يومين يموت يغال العالم نينياس أثنا قشيشي تساعة كنسمى غاس يثير ويدير ثاني يموت يناس تكلتاكا ضبراس من فلاك سمياس أكلي ذا بركان وتسمو قلنا راك العباد واستغنى راه تسمع في طنين قارك القبايل يناس هذي عايش يروح دارني يروح اسكوسني هو اللي يساعد قشيش يسميه ساكنين يقيم ذا شيء يقيم هو كليني موت يوغال العالم يناس وليدي ثنا قشيشني مسمى غاكنا كلي يناس ثاني يموت يعني تاكيد المعنى مليح إناس اللي كنتاكي تفكاي ولي يسمي الشمث مليح مي بصح سمياس باش يونور دي طاليا ورس يونور وهادي استحينا بدنا تهضرن في الناس إناس هذيك إناس سمياس الهز يروح زمان تواتا زمان يساع قشيش يسمياس الهز يعاش قشيشني داقسي يعاش مقوارا كيمذ يموت الهز يموت اتواجع عند مدن اتواجع عندي قيمة كافة الكورث يتغرد بابسني يقرا صالح زمي امي ورث 10 يتجي اسم العالي هذه عند سانكوني ان شاء الله نجد اسم العالي ماما كيرا كوني عدان سوا يخدم بيمانيس سوا هذه خميثة دارتيس سوا هذه خميث في راي مانيس نكون ياكن نفغي نكشن ياكني يدني شمال نفغي يعني فينونسيارمون نسعى شهريا نستقنع سياس نورمال بلي نورمالمون دي موند لي جو لونس ان ابيل ويلا ويغي غدي كنا غير يتسالس غادي يحاسب غادي يحاسب الشعب باقي ونبوي كراج نكلاصاص ونبني غير بابا في النار ونبني إيماننا
ونقول لوجمون سوسيال ايماننا نخدم الشعب ونفا ريصانا مرفوعين. الشكرا كل زيلو إلا يداني ديرون لي 5 années كينا إلى يون يعني وزمير غير أوك هذا ندما ديال حياتي عدا ديك الجزائر عدا ديك تندوف بشار محمدية قمدية قبويرة un peu partout. Je n'ai jamais rencontré un type pareil مقارن un brave type على كل حال. يدينا الصح يلاق ذوين يلاقن هذه اللي كان يعني ذا العبداز ديال جديك مليح قارنس سحار مراد. C'est un type vraiment à le remercier à tas. Lyon là, il est très très sincère, très très correct, mais malheureusement, le قليل يتلاعب بهاد ميغاداكيا ولا عبد ما كيزمر يعيش dans une société pas. هناك نكوني اولا قالوا يعني نكونوا نخلي بالك لا ديفيرونس قال لي لوكاليتي لا لا ديفيرونس قال لي فامي لا وكيلا حبيب وكيلا عداو دونك نوث المجهود هنا كنخدم العداله نخدم العدل قال لي لوكاليتي قال الغاشي تسمناو وين راه ديالنا لاقينا هذه كمل ندي في ربي ان شاء الله نلعب راه يخدم العداله ياكي لكن هذيك نقدر نعطيك الصحه وبقاو على خير. بغي غديني غادي يفسسوليو ورصاد وين غير وبدا مثيريو بغي غديني غادي يفسسوليو ورصاد وين غير وبدا مثيريو وبدا مثيريو يلبض نور ثلي منور نتوالين تشرحت مغلي بذي سسمن البض نور ثلي منور نتوالين تشرحت مغلي بذي سسمن يثقب المثيزي تذلم الساقين توفى مدور يلي قص فرحان يثقب المثيزي تذلم الساقين توفى مدور يلي قص فرحان كسنا ونمكان ويدور نتصضحين وردا وندجانا ولا ديالي اسمي لك ثمن نوافث ذكولين سوى سميغتك سنن وبدن مختين شرد يبوي ظلي يتشث والساقين ثقورات ثمغلي مسن جديث شرد يبوي ظلي يتشث والساقين ثقورات ثمغلي مسن جديث يلسس يرياهي السقفين الجين والسند يقرن ودير نتيقيث يلسس يرياهي السقفين الجين والسند يقرن ودير نتيقيث نجايا ونمكان ماذا نكوني نسهل صق مثاغد كان ينكون غضل يدخن ويكسر مثل من الدرغل عيني كوني رباني غنزة العقل ذقواس تحفظ
الصبح تصفضن ذا شيومي تشفون ذباس تحفظن ذقيض تفرضن الصبح تصفضن ذا شيومي تشفون كل ما تدرغلم ورثم يعقلم أبريد متزقلم في اللغي ترفون كل ما تدرغلم ورثم يعقلم أبريد متزقلم في اللغي ترفون من الجاية ومن الرح بين شاف عاود يسركان ولادي خولف يدخل ويجب غانا والهغر الكاف بيني دوني لهن غولة سواف شدة السن والفام ذا وميث الهم يتشرهم الوقان ذي ونور الليل ذا شدة السن والفام ذا وميث الهم يتشرهم الوقان ذي ونور الليل نيث بضان خام ذا شي ذغث نغم ذيني وميث سنن ثجمت تذكلين نيث بضان خام ذا شي ذغث نغم ذيني وميث سنن ثجمت تذكلين الجاية ونمكن آوي ذورن معين آوي ذاك يرزم ثبورا يلين آوي دير كظن سكر بين نغين تفتت دي شعل ما تلسخسين آوي ذي تتسن ذوق سو من سن آوي ذي تتسن إذا من بخان آوي ذي تتسن ذوق سو من سن آوي ذي تتسن إذا من بخان آوي ذي السوسفان ثامن ذي السسنن آوي ذي سنارن سمدي القلان آوي ذي السوسفان ثامن ذي السسنن آوي ذي سنارن سمدي القلان من الجاية ونمكن السوسن تذكرين تكر داد ثبان يدثو سمثالين عيناك ودي كوران تبضم تضل الصفوف يثر رملامان يستغيث الخوف غسمالين تروس غفلق عن الموس غرونا نسكن خوص الخنوي قلهان غسمالين تروس غفلق عن الموس غرونا نسكن خوص الخنوي قلهان ديما نغنعوس ونتساكفوس غاسكن دروس تخنوي قلان ديما نغنعوس ونتساكفوس غاسكن دروس تخنوي قلان الجاية ونمكن الرحبة قيلم يدونا زكان وريس عسيرم الجاية ونمكن الرحبة بولاش يدونا زكان إذا مبستوحاش محصول نجيرون وصران السوسن ذوذي يتصلحين أنوي قد صغار محصول نجيرون وصران السوسن ذوذي يتصلحين تكاث محضرين تتكلم ومنن علمي مثل نلن في البطل توالين تكاث محضرين تتكلم ومنن علمي مثل نلن في البطل توالين الجاية ونمكن قسم دروس يدون كولا جراوي لهن يسخر بثيون سديه ثوانا نصفان ميت الدون بشوي طيب فضانك سلغنا نذون
كرهورن معيني كثير تسمين إلا يتدارين ذفير في مصليث ذلي كرهورن معيني كثير تسمين إلا يتدارين ذفير في مصليث عيني الهن يولين ديرن اليمين هرثيد الصغلين ثرم ذيريث عيني الهن يولين ديرن اليمين هرثيد الصغلين ثرم ذيريث جاية ونمكن هاوي ذكي يمسن عمار وذي الهنا تصفرم يسن تتغلط قبايلي تذكيري فالسن بحضرتي ثوالي ثودتي حمام نجايا ونمكان ويدك يمسن عمار وذي الهنا تصفرم يسن تتغلط قبايلي